يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر لحينا وميتنا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره. اللهم لا تفتن. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم عافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه. اللهم أدخله الجنة الفردوس. اللهم أدخله الجنة الفردوس. اللهم أدخله الجنة الفردوس وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم حاسبه حسابا يسيرا. اللهم حاسبه حسابا يسيرا. اللهم وسع قبره. اللهم نور
اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة وأفرشه فراش الجنة وألبسه لباس الجنة وارفع درجته في المهديين وارفع درجته في المهديين واغفر لنا وله يا رب العالمين اللهم إن كان محسنا فزد في حسناته اللهم إن كان محسنا فزد في حسناته وإن كان مخطئا فتجاوز عن سيئاته اللهم اغفر له وارحمه اللهم اغفر له وارحمه اللهم اغفر له وارحمه وأدخله الجنة الفردوس اللهم أدخله الجنة الفردوس ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله